اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا نوصلوا في الكور ديال الطورسور. كنا شفنا لي تيب ديال الطورسور وقلنا بلي أن لي تيب ديال الطورسور حنا بالنسبة لينا كاين 4 ديال لي تيب. قلنا كاين طورسور ستاتيك، طورسور سينيماتيك، طورسور cinétique, torseur dynamique. Bien sûr كل واحد غادي نخليو له درس بوحدو. torseur statique درس بوحدو، torseur cinématique درس بوحدو، cinétique بوحدو والديناميك بوحدو. ودائما باش في التالي نكونوا عارفين كيفاش نفرقوا بيناتهم، كيفاش نميزوا بيناتهم، فوقاش نستعملوا هذا، فوقاش نستعملوا ستاتيك، فوقاش نستعملوا سينماتيك، فوقاش نستعملوا السينيتيك، فوقاش نستعملوا الديناميك. دابا غادي نمشي لواحد لا ديرنيير بارتي في هذا الكور اللي هي لي زوبيراسيون سور لي تورسور. 3 اوبيراسيون سور لي تورسور. دابا هاد لي زوبيراسيون جينيرال، يعني لي زوبيراسيون اللي غادي نلقى سور لي تورسور، ليغاليتي ديال ان تورسور. اول حاجه نهضر على ليغاليتي، égalité de deux torseurs. Égalité de deux torseurs. On dit que taux 1 au point A égale taux 2 au point A si et seulement si شنو bien sûr la résultante ديال 1 كتساوي la résultante ديال 2 et هذه كانت كنقصد بها A le moment ديال 1 au point A كيساوي le moment ديال 2 au point A. واحد الملاحظة باش هضرت على ليغاليتي ديال دو تورسور، لاحظوا بلي ان غادي تكون ميم باز و بيان سور ميم بوين. لا ميم شوز بالنسبه lorsque je parle ديال jusque je parle de l'addition de deux torseurs. هذه هي اللي غادي ناخذوها. دونك ليغاليتي ما فيها والو، نمشيو لاديسيون دو دو تورسور ou bien la somme de deux torseurs somme de deux torseurs. دونك بالنسبه للصوم ديال دو تورسور، شنو باش نهضر على صوم دو تورسور؟ اولا شنو خاص تكون ميم باز و بيان سور ميم بوين. دونك ميم باز ميم بوين، ولكن اللي نوكد عليها انها خاصها تكون ميم بوين. مثلا طو 1 في البوين خديت البوين A باش تصومي مع شي تورسور اخر خاص يكون لو ميم بوين، يعني بلس طو 2 في لو بوين مانا بوين A حتى هي خاص تكون ميم بوين، يعني اكسبريمي هاد لو تورسور اي اكسبريمي في لو بوين A. دونك ايغال كوا هذا بيان سور كيعطيني ان تورسور، حتى هو كيعطيني ان تورسور اللي كيساوي لا ريزولطونت R1 plus R2 ou le moment ديال 1 plus le moment ديال 2 في ال A. Bien sûr هذا donc la somme est un torseur. Donc la somme de deux torseurs est un torseur.
فهمنا لا سوم وفهمنا ليغاليتي. دونك نمشيو بالنسبه للبرودوي. لو برودوي produit de deux torseurs. Produit de deux torseurs. بالنسبة للبرودوي de deux torseurs. إلا خدينا البرودوي la même chose خص تكون exprimé dans la même base ou bien sûr في la même point. يعني طو 1 طو 1 و طو 2 راهم deux torseurs. Deux torseurs, soit taux 1 et taux 2. هنا je peux écrire هنا باش نديرها ناخدها هنايا soit taux 1 le point A et taux 2 le point A, deux torseurs. Deux torseurs. Donc هنا راني كنهضر على لي دو torseurs. دونك خصنا شنو قلنا في لا سوم في لاديسيون في ليغاليتي خص تكون ميم باز ميم بوين. عاد نقد ندير لوبيراسيون فوا torseur 2 au point A. هذا شنو كيساوي؟ لاحظوا معايا كيفاش غادي نخدم بحال ديتيرمينون. غادي لو برودوي راه بحال ديتيرمينون. يعني هذا عنده واحد لا ريزولطونت ياك وعنده مومون au point A فوا هذا عنده ريزولطونت وهذا عنده مومون 2 au point A. bien sûr toujours هنا لي بوين راها A وهنا راها A. شنو كيساوي هذا؟ كيساوي ان سكالير اللي كيساوي هاد لو فيكتور فوا هاد لو فيكتور ناقص هذا فوا هذا. سكون ابل لا ريغل دو غاما زائد زائد ماشي ناقص. هي لا ريغل دو غاما كنديروها بلس كنديرو موان ولكن هنايا في ديتيرمينون ولكن هنا غادي ندير بلس ماشي موان. يعني شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير R1 fois le moment 2A plus R2 fois le moment de 1 point A. Donc شنو هذا est un scalaire. Donc le produit de deux torseurs est un scalaire. La somme de deux torseurs est un torseur, mais le produit de deux torseurs est un scalaire. D'accord? Donc هذا est un scalaire. بالنسبة le produit عقلوا عليها مزيان هذه le produit de deux torseurs est un scalaire. دابا غادي ناخذ واحد لا remarque très importante. هاد لا remarque عندها علاقة مع لو برودوي. كاينه واحد الخاصيه شنو كتقولك بلي ان لو برودوي est invariant du point. Produit de deux torseurs est invariant du point. C'est-à-dire حسبت انايا كانت بغيت ندير جيفيكتوي واحد البرودوي درت طو 1 ياك فوا طو 2 بيان سور هاد البوين خديت A بيان سور باش ندير ان برودوي خص تكون ميم بوين A. هذا كيساوي torseur 1 فواحد لوتر بوين مثلا فواحد B فوا torseur 2 فواحد B. دونك كيتساويو يعني لو برودوي ما عندوش مشكله. مهم انك كي دير لو برودوي خص يكون هذا ميم باز و لو بوين
تكون ميم بوان. ها هي جيفيكتو هاد البرودوي يعطيني واحد سكالير ياك، مثلا عطاني، نفترضو انه عطاني 3 ياك. لو كان نمشي نحسب طورسور ل1 في البوان بي ونضربو في الطورسور 2 في البوان بي لقى حتى 3. دونك هاد الخاصيه ولا هاد لا ريمارك مهمه، ان البرودوي ديال دو طورسور est invariant du point et invariant du point. دابا بقات لي واحد المساله اللي هي مهمه بزاف، واللي هي الديبلاسمون d'un torseur. Petit 4, déplacement d'un torseur. وهي اللي مهمه، هذه هي اللي مهمه بزاف وكتستعمل بزاف. شنو هو ديبلاسمون دان طورسور؟ انا عندي واحد طورسور ياك، هاد الطورسور هذا راه سميتو مثلا طو 1 في الأ، وانا احتاجيت طو 1 في واحد البوان بي. شنو هو الباساج من هنا لهنا باش لقيت طو 1 في البوان بي؟ هذا هو اللي غادي نشوف. دونك الجواب عليه شنو كيقتضي علينا؟ نشوفو طورسور كيتكتب. طورسور كيتكتب بحال هكذا، بيان سور هنا لا باز، هنا لا ريزولطونت، وهنا المومون او بوين ا. هادي لا باز يعني اكس ايغريك زد مثلا، وهذا المومون او بوين ا في لو بوين ا. لو بوين ا لابليكاسيون ديال الطورسور. لا ريزولطونت شنو قلنا عليها؟ الخاصيه ديال لا ريزولطونت، هاد لا ريزولطونت اي انفاريون دو بوين. شنو هي انفاريون دو بوين؟ quel que soit le point اللي خديت، quel que soit le point qui appartient le solide, la résultante reste la même. ياك كيما خديت البوان من السوليد la résultante reste la même. بالنسبه للمومون، المومون au point A واش هو المومون au point B؟ لا، le moment au point A est différent du moment au point B. C'est-à-dire باش ندير le déplacement d'un torseur خاصني نشوف tout simplement غير المومون. يعني الا بدلت المومون صافي راه الطورسور غادي يتبدل، اما الريزولطونت فغادي تبقى toujours R، غادي تبقى هاد لا ريزولطونت toujours quel que soit le point فين ما حطيت وفين ما بغيت نحسب الطورسور، فين ما حسبت الطورسور دونك لا ريزولطونت غادي تبقى لا ميم. نمشيو دابا كاينه سكون ابل relation du champ de moment اللي هي اللي كتحلنا المشكل. relation champ de moment يعني هي اللي كتعطينا الانتقال من لو مومون او بوين A للمومون او بوين B. شنو هي هاد لا ريلاسيون؟ هاد لا ريلاسيون غادي نكتبها لكم وغادي نعطيكم ميثود باش تعقلوا عليها وتعقلوا كيفاش كتكتب. دونك انا شنو باغي لو مومون او بوين B هو اللي ما عنديش ياك، لان شنو عندي الطورسور الاول شنو كيساوي طو 1 كيساوي لا ريزولطونت والمومون او بوين A في A ياك، وانا بغيت نمشي لطو 1 نفسه ولكن اكسبريمي في بي، يعني لا ريزولطونت غادي تبقى هي وهنا هو لو مومون او بوين بي. يعني شنو هو لانكوني اللي عندي او بوين بي؟ لانكوني هو هذا. دابا غادي نحسبو شنو كتساوي باغ هاد لا ريلاسيون دو شون دو مومون. لو مومون او بوين بي égale le moment au point A plus BA vectoriel R plus BA
vectoriel R. Donc هاد la relation هادي كتسمى la relation du champ de moment. toujours le moment. واحد الملاحظة المومون كي تقول المومون راه كنهضر على مومون دون فورس يعني مومون دون باغ اكزومبل في ستاتيك غادي نبقاو نهضروا على مومون دون فورس هنا مومون دو لا ريزولطونت خصك توجور هي في الحقيقة كتكتب هكذا لو مومون مكاينش مومون بوحدو ولكن المومون شنو هو لا كاباسيتي ديال ار باش تغني لنا دو سوليد كتساوي لو مومون او بوين A de R plus BA vectoriel R. donc كيفاش نعقل على هذه نعقل عليها بواحد الكلمة نسميها بابار بار. شنو هي بابار؟ ها هي le B le moment point B égale le moment en A plus BA vectoriel R. دونك باش ما نتلفش لان الا قلبت مثلا غلط درت لو مومون او بوين بي ايغال لو مومون او بوين ا بلس ا بي فيكتوريال ار دونك راه غلط صافي كلشي مشي لك يعني كاع داك الطورسور هو مشى. ها هي دونك هذه اللي بغيت تحسبها هي لو مومون او بوين ا بلس بي ا فيكتوريال ار. هذه باش تعقلوا عليها ديروا هاد لا ميثود سميتها هاد لا ميثود ديال بابار باش نعقلوا عليها وباش ما نتلفوش واش ا بي ولا بي ا واش نبدا بهادي ولا نبدا بهادي. دونك ديروا هاد لا ميثود ديال بابار وغادي تلقاو نتيجه صحيحه. اذا هذه هي لا ريلاسيون دو شون دو مومون سيتادير لما نصالح لنا هاد لا ريلاسيون صالحه باش لو باساج ديال واحد طورسور في واحد لو بوين الطورسور في ان اوتر بوين c'est-à-dire واحد طورسور لو بوين ا الا كان كيساوي الريزولطونت مع المومون او بوين ا شنو كيساوي هذا في شنو كيساوي هاد لو طورسور au point B كيساوي الميم ريزولطونت لينا قلنا ne dépend pas du point وهنا المومون au B اللي كيساوي المومون en A اللي معروف plus BA vectoriel la résultante. دونك نحسبوا هذا الشيء وكنلقاو الطورسور au point B. اتمنى انكم فهمتم الدرس جيدا. لا تنسوا الاعجاب بالقناة او الاعجاب بالفيديو اذا عجبكم الفيديو والاشتراك بالقناة ليصلكم الجديد. اتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.